السلام عليكم، مرحبا بكم حبابي. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، احوالكم ان شاء الله بصحة جيدة. مرحبا بكم معايا في قناتي هدى فلوق، اللي ان شاء الله كنتمنى انها تكون عند حسن الظن ديالكم، ويكونوا les vidéos ديالي كيعجبوكم، ويكون المحتوى ديالي كيليق بكم. ما بغيتش نطول عليكم في المقدمة. اليوم جيتكم بواحد la vidéo اللي البنات كاملين كيحماقوا عليه، اللي انا مني وجبت كنحماق على هذا الشيء اللي غادي نشارك معكم اليوم. اليوم غادي نشارك معكم ان شاء الله ميك اب اللي كيصلح لكاع البنيتات، لا اللي يلاه بادين ولا اللي بادين زعما في الميك اب، ولا اللي محترفات زعما ماشي يعني كيعرفوا يصايبوا ميك اب راسهم، ما عندهمش مشكل. الميك اب ديال اليوم ال budget ديالو ما كفايتش 100 درهم، ويمكن كاع ما وصلش 100 درهم. ميك اب ديال الدراوش يعني عادي نقدروا نشريوه، تقدر تشريه بنت خدامه، بنت يلاه كتقرا وعندها غير واحد المصروف ديالها تبقى تشيط منه وتاخذهم. المهم ما نطولش عليكم البنات، هذه هي la trousse ديال الميك اب ديالي، وصراحة ماشي غير هذه، كاين بزاف هنا. المهم انا حاولت نجمع لكم يعني الميك اب اللي غادي يصلح يكون عند يعني نقدروا عليه كلنا. ما نطولش في الهضرة البنات، انا فيه الهضرة بزاف. المهم غادي نبدا معكم اساسيات الميك اب. هاد الماكياج البنات غادي نبدا معكم étape par étape ب make up اللي خاصو يكون عندنا، يعني ماشي ضروري ان كاينه ميك اب اللي ماشي ضروري اننا يكون عندنا، وكاينه ميك اب اللي ضروري خاصو يكون عندنا. انا غادي نشارك معكم بشوية بشوية، وكنتمنى تقولوا لي كيفاش جاكم هذه المرة ال design ديال الفيديو والطريقة باش صورت، واش هكذا احسن ولا كيف كنت كنصور احسن. المهم البنات، اول حاجة غادي نبداو بها هي les fonds de teint. عندي هذا ديال Catrice البنات، هذا البنات زوين بزاف، هذا fond de teint mat، يصلح la peau اللي كتكون صراحة مدهنيه، جافة شوية حتى الدهنية، يعني ماشي جافة، ما خصهاش تكون جافة جافة جافة. وهذا البنات بالنسبة ليا ماشي ديال الاستعمال اليومي، ديال باش نستعملوه يعني يوميا. قبل من هادشي البنات، قبل من ال fond de teint كيخصنا normalement يكون عندنا primer. انا البنات ما كنستعملش ال primer، حيت ما يمكنش ليا يوميا غادي نبقى ندير لوجهي انا واحد ال produit اللي قاصح شوية على la peau. بلاصتو كنفضل انني ندير crème hydratante écran وصافي، وعاد من موراها كندير fond de teint. واخا البنات انا راه ما كنديرش fond de teint يوميا دابا، حاليا في هاد la période، يعني كنخدم على ان البشرة ديالي ترتاح، كندير anti-cernes، حيت عندي les cernes anti-cernes كافيني وافيني بارك عليا. المهم fond de teint هذا البنات ديال Catrice، هذا البنات كيدير، خديته انا ب 81 درهم اولا 89 درهم، ما عرفت الصراحة، انا خديته من store ديال Catrice. هذا البنات واعر بزاف، كي couvrir وكيعطي واحد الفلتر للوجه، الصراحة كيعطي واحد الفلتر زوين للوجه. انا هذا كنستعملو في المناسبات الخاصة اولا في شي عراسيه اللي واعرة ولا شي حاجة بحال هكذا. هذا البنات، وانا حتى البنات يعني باش نقول لكم انا هذا الميك اب هذا عندي بزاف ديال الميك اب. علاش؟ حيت في واحد يعني في الصيف بحال هكذا، اولا ملي كتكون باغا شي بنت مقربة ليا دير ميك اب كندير لها، كنصايب لهم ماكياج، حيت عندي مع هادشي شوية ديال الماكياج، كنصايب بنات الماكياج وداكشي. عندي هذا، وفي الصيف البنات كنستعمل هذا ال BB crème هذا، اولا هو صراحة fond de teint غير هو خفيف، هذا ديال L'Oréal البنات. هذا كنت خديتو غير من ال parfumerie، هذا صراحة وزوين البنات، صدق غزال ديال L'Oréal. هذا البنات الثمن ديالو ما كانش فايت 65 درهم هذا، وراه باقي عامر، وهو عندي ديال الصيف حيت اللون ديالو شوية غالق على البشرة ديالي حاليا، في البرد كتكون تفتحات، mais في الصيف كترجع كتحيد. بالنسبة لهذا الحاجة الموالية البنات، من مور ما هضرنا على les fonds de teint، انا قلت لكم نصحتكم نصيحة، حاولوا t'éviter les fonds de teint، ومن الاحسن ديروا des BB crème. الا كنتو كاع مضطرين ديروا des BB crème. المهم الحاجة الموالية اللي كتجي من موراهم البنات قلت لكم هما l'anti-cernes، واللي انا بعض المرات كنستعملو غير هو بوحدو. كندير l'anti-cernes هنايا في وجهي، الا كنت باغا شوية ديال l'éclat كندير شوية هنا، كندوز شوية على وجهي وكندوز ب beauty blender وصافي بارك عليا. عندي جوج، عندي هذا حاليا واخا ما كنستعملوش بزاف، هذا ديال هو normalement مقلدين L'Oréal، هذا انا عندي غير ديال Ever Beauty غير عادي رخيص، خديتو وقيلا بشي 25 درهم، زوين اللون ديالو فاتح، كنستعملو فاش كنبغي نعطي l'éclat لوجهي وكنبغي نبيض وجهي هذا. وعندي هذا ديال Farmasi البنات اللي هو normalement contouring. اللون ديالو كيجي بحال هكذا، بحال اللون ديال الحمينيشان. هذا اللون ديال الحمينيشان هذا انا كنستعملو بعض المرات على وجهي فاش كنكون خارجه شي خريجة، كنديرو على وجهي كامل وكندير هنايا شي حاجة اللي فتح منه وكيجيني غزال. هذا زوين بزاف البنات. هذا الثمن ديالو ما كيفوتش pharmacie. هذا البنات هانتوما pharmacie، هذا الثمن ديالو ما كيفوتش 80 درهم كنظن. ودابا راه زعما منين غلا، اما هو راه كان رخص من هكذا. من بعد كتجي la poudre البنات. les poudres انا ما كناخذهمش وما عنديش معاهم وما كيجيوش ليا مع وجهي، ولكن ضروري تكون كاينه عندك واحد البودر للمناسبات او يعني للعراسات او للحفلات او المهم شي نهار اللي كتكوني عارفه راسك غتعرقي فيه وغتنشطي وغتحيحي وغتشطحي، خاصك ضروري شي بودر باش يتبدلك الميك اب. هو هذا ديال ال Golden Rose عندي حاليا. هذا ديال ال Golden Rose كنت خديته في شهر 7 وقيلا ما في شهر 6. هانتوما شوفوا راه باقي كيف ما هو، انا ما تنستعملش les poudres بزاف. ها هي l'éponge ديالو. انا les poudres بالنسبة ليا كندوزهم على وجهي هكذا، داكشي اللي كيبقى لي كندوزهم لهنا، حيت هنا عندي les rides. شنو ما البودغ اللي درت كتخطط ليا كيولي واحد المنظر لا علاقة، حيت عندي les rides. هذا البنات داير يا 75 يا 85 يا 95، كذب عليكم الا قلت لكم الثمن exact. mais هذا البنات راه زوين وكيعطي واحد l'effet ديال الفلتر زوين بزاف. هذا ديال Golden Rose واعر. وكاين البنات حتى واحد كيشكروا فيه بزاف ديال Essence، الا لقيتو غادي نخلي لكم تصويرته هنا اولا هنا، ديال Essence حتى هو واعر، خذوه بعينكم مغمضين كيشكروا فيه. وكاينه ال compact powder ديال Flormar حتى هي غنخلي لكم تصويرتها هنا اولا تصويرتها هنا، كيشكروا فيها حتى هي، ولكن هي راه فيها 100 درهم. وانا صراحة باغا ناخذها نجرب ال compact powder، ربما يكون العيب في هاد، هو ماشي compact، هما سميتهم ال compact هي هذه، الاخرى سميتهم loose powder. هذوك ال loose powder باغا نجربهم نشوف واش المشكل مع هادو زعما هما اللي كيجيوش معايا اولا اصلا ال poudre en général ما كتجيش معايا. وهادشي كامل البنات كيجيو les bronzers اللي بالنسبة لي انا دابا صراحة étape ضرورية بزاف. كيجي البنات انا حاليا قبل من هذا دابا اللي كنستعمل، كنت كنستعمل هذا ديال Flormar اللي راه باقي فيه، اللي هو مسكين كله فرتيت. هذا واعر البنات غزال، ثمنه ما كيفوتش البنات، داير 89 بالضبط. هذا داير 89 درهم، عاقلة عليه، كنت خديته في الصيف، المهم ماشي في هذا الصيف هذا، دوز عندي هذا شي صيف ديال العام اللي داز وديال ما عرفت اين عام. المهم هذا زوين بزاف، كيعطي واحد اللون غزال. كنت ملي كنديرو اللي شافني كيقول لي، اقسم بالله الا كان اللي كيشافني كيقول لي شنو هو ال bronzer اللي دايرة اولا شنو دايرة هنا، كان كيعطي واحد l'effet زوين بزاف هذا. وما مشيتش بعيد منه من مورا ما سالا ليا، ما نكذبش عليك بصراحة جاني شوية غالي نعاود نشريه. فمشيت للبيم وانا نلقى هذا ديال Flormar نيت ونفس la couleur فاتح شوية عليه. هذا غنرجع ناخذه ان شاء الله في الصيف، حيت الصيف كنسمر، هذاك يلاه تيجي معايا. لقيت هاد الرويضه هادي صراحة هكا كيعجبوني les produits دوزو، يعني ما نبقاش انا مبرصطه معاهم وخصني كل مرة خصني نشري produit. هذا سمحوا لي مرة كيخصني نقاد الشال. قلت لكم هذا البنات شوفوا، المهم راه مفرشخ، ما عرفتش شكون اللي هرسوا ليا، ماشي انا والله، ما انا شي واحد هرسوا ليا. كيجي بحال هكذا، في شوية ديال les paillettes، فيه واحد شوية تيجي غزال حتى هو. هذا اللي لقيتو خذوه. هذا البنات في Flormar كيدير واقيلا شي 100 وصرف، ولكن انا خديته من بيم ب 50 درهم. مالي انا نمشي ناخذ الغلا ونخلي الرخا، صافي ناخذ انا البلاصة اللي رخيصة، انا ما عندي غرض باش زعما نتسمى خديته في Flormar. المهم ناخذ الحاجة زوينة وتكون رخيصة. وعندي واحد اخر البنات اللي صراحة ما كنستعملوش بزاف، هذا ديال Bourjois. هذا البنات خديته زعما عامين دابا واقيلا باش خديته، ولكن اللون ديالو البنات خاصو شي وحده فاتحة عليا، انا بيضة عليا يعني بيضة دوك البلقين باش يجي معاها زوين، انا ما تيبانش فيا. سالينا دابا les bronzers. وانا بالنسبة لي هذه étape ما لا استغناء عليها، زعما واخا نكون ما دايرة لا، بعض المرات كندير غير BB crème، ماشي حتى BB crème، بعض المرات كندير غير l'écran crème hydratante ديالي و anti-cernes، وكنديرو هو يعني اللي كنحيد به ديك الشحوبه ديال الوجه ديالي. عندي الحاجة الموالية البنات هما les fards à joues. عندي هذا ديال Catrice البنات واعر البنات، اقسم بالله هذا خذوه والله الا كيجي واعر. هذا داير 45 درهم البنات، في store ديالو خديتو ب 45 درهم، غزال. عرفتي فيه واحد اللوين، شوفوا شحال زوين، لونه واعر وكيجي فيه شوية ديال les paillettes، وفيه تقدري تلعبي على les couleurs، تقدري يعني الا بغيتي تغلقيه كديري من هاد الجهة، بغيتي تفتحيه كديري من الجهة الفاتحة. زوين بزاف وكيعطي واحد فيه شوية ديال بحال ال highlight، كيجي بحال ال highlight واعر بزاف هذا البنات، ما تندموش عليه والله العظيم، وكيشوف خذوه. وعندي هذا صراحة اللي ما كنستعملوش بزاف وتا هو مفرشخ، هذا ديال يان اندرون، بغيت نشدو باش نوريه لكم. هذا البنات اللون ديالو غالق، هذا ديال الصيف البنات، ها نتوما زوين البنات. وما عقلتش الصراحة على ثمنه، واخا صراحة والله الا ماشي انا اللي شريته، هذا عطاتو ليا بنت خالتي، ولكن كنت معاه فاش شراتو وما بقيتش عاقلة على الثمن ديالو. دابا سالينا les fards à joues البنات، سالينا les poudres. شنو الحاجة الموالية اللي غادي نهضروا عليها؟ بالنسبة للحوايج اللي بالنسبة ليا انا اساسيا وما يمكنش نخرج من الدار بلا ما نديرهم، هو ال traçage ديال الحجبان اولا الجل ديال الحجبان. انا ما كنديرش ال traçage، كندير جل ديال الحجبان، كندير هذا ديال SHEGLAM، déjà كنت خديته، ما عرفتش واش كيبان لكم دابا. كليتو البنات واعر بزاف، تيجي اللون ديالو خطير. انا دابا حاليا دايرة هو في حجباني اللي دايرة، تيجي زوين بزاف والله العظيم البنات. هذا دابا راكم عارفين ال plan اللي كاين ديال SHEIN، ولكن ان شاء الله غادي نوصي عليه وغادي ناخذو، حيت ما نزعمش ناخذ شي لون اخر من غيره هو. غادي نحاول انني ناخذو، اولا غادي نمشي ل Essence وغنشوف، راه قال لك في Essence كاينين des couleurs زوينين. انا هذا بالنسبة ليا هو اللي ضروري. بالنسبة لهذا البنات كنستعمل مع هذا ال pinceau، هذا البنات كيجي بحال هكا به كنطراسي حجباني، زوين البنات هذا ال pinceau هذاك صراحة. وهذا ال pinceau على قد ما تيقدام وكيلصق فيهم داك الجل وكيلبدو، على قد ما تيوليو واعرين. شنو الحاجة الموالية؟ خلينا في الحجبان. عندي هذا البنات فاش كنبغي نبان différente كندير هذا الحجبان، كيجي واعر كنطلع به حجباني. كندير هذا مع هاد، سمحوا لي، كنديرو بهاد ال fixateur هذا، كنرش فيه شوية، وكندير هاد الشيته هادي البنات، هادي ديال الحجبان هادي، وكنطلع به، وعاد من بعد كنطراسي، كيجي واعر الحجبان. ولكن كيبغيو الخدمة البنات، يعني انا بالنسبة ليا ماشي ضروري انني نستعملهم يعني يوميا. صافي بالنسبة لهادو البنات. وكاين حتى اللي ما كتبغيش دير trace زعما الجيل، كاين هاد القلومه هادو، انا عندي هذا صراحة كنطراسي به غير فمي، اولا كنستعملو فاش كنبغي نصبغ حجباني كنطراسي به هذا. شنو اخر البنات؟ les mascaras البنات، les mascaras عندي البنات هاد les deux mascaras حاليا، قبل ما هي هادي باقي فيها، باقي كنستعملها. عندي هادي ديال Sephora البنات، شوفوا كيفاش ولات مسكينه تهنشرات كاع تيتقشر. هادي كانت جاتني كيف قلت لكم من فرنسا، وواعره واعرة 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 واعرة، ولكن البنات هادي ال budget ديالها قاصح، انا براسي ما قدرتش نعاود نشريها، دايرة 200 درهم في فرنسا في Sephora، يعني évitez هادي عليكم واخا واعرة، ولكن جبت لكم اللي غادي تعوضكم عليها وغادي تعطيكم واحد انا راه انا بعدا ما عرفتش واش، حيت انا واقيلا عندي شوية الشفيرات، راه تبارك الله ما شاء الله الا عطيتها الخاطر وبقيت كندير واحد deux couches ولا trois راه كيوليو الشفار تبارك الله ما شاء الله تنهن والله العظيم البنات. هادي احسن من الخضرة، جربت الخضرة، جربت ال mauve، ال mauve حالته ما عجباتنيش. هادي واعرة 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 البنات، لقيتوها خذوها بعينكم مغمضين. وثمنها البنات دايرة 39 درهم، ما عرفت دابا 40 درهم وقيله، وكدوز وما كتساليش دغيا وما كتجلخش وما كتفرتتش. انا ديك الخضرة ما كانتش كتعجبني حيت كانت كتفرتت ليا كاملة، كطيح ليا هنا. بالنسبة للحاجة الموالية اللي ما عرفتش واش كلشي كيستعملوا ولا لا، الكحل البنات اللي كيبغي كحل عيني اولا كيبغي يدير ايلاينر لعينيه، كاين هذا البنات ديال Maybelline، هذا زوين البنات، Maybelline واعر البنات، كحل غري. وانا ما تيجيش معايا الكحل، ما كنديروش بزاف، ولكن بعض المرات كنبغي نديرو غير من هنا من التحت، اولا كنبغي نجرب به ايلاينر بلا ما ندير الايلاينر العادي، اولا كنبغي نموه به. هذا زوين، ولكن مع ديك المرة كحلت به قالوا لي انه جاني واعر واعر بزاف البنات. اللي بغى شي تكحيله غريه عينك كيبانو كيطيح الزرزه فوق الصور، ياخذوا هذا واعر بزاف. هذا البنات كنت خديته ب 80 درهم، هذا انا عاقلة عند ال parfumerie ب 80 درهم. شنو الحاجة دابا هادشي اللي قلت لكم حد الساعة، قبل ما ندوزو لهادشي غنشارك معكم البنات les pinceaux. عندي البنات هاد les pinceaux، عندي هذا ديال ال bronzer خديتو، كنت خديتو من SHEIN، عندي هذا ديال ال fard à joues، وعندي هذا ديال ال contouring، وماشي ضروري منه، هذا ماشي ضروري منه. هادو وعي واحد فيهم كاع، غير واحد غتستعمليه bronzer، غتستعمليه ال fard à joues. واحد البنات يكون عندكم pinceau بحال هذا، بارك عليكم. حد هنا هادشي اللي قلت لكم البنات اساسيات المكياج، هادشي اللي خصو يكون كاين من à part. زعما اللي ما خصوش يكون كاين هو داك الجهاز الحجبان وال bronzer، ماشي ضروري، يقدر يكون بلاصتو غير fard à joues. وشنو اخر؟ صافي، لحد الساعة هادشي اللي قلت لكم اساسيات ديال المكياج. غندوزو البنات والعكوره. البنات خلاص ما نهضروش على العكوره، مازال ما هضرتش عليهم. ها نتوما البنات، انا نعطيكم واحد الافكار. البنات اللي ما كيبغيوش يديروا عكوره، وصراحة ماشي ضروري ديري عكوره، عندي لكم البنات هاد القلومه هادو، البنات واعرين واعرين بزاف. واش نقول لكم، كيهنيوكم من العكر، وكيهنيوك من انك تبقاي كل مرة خاصك تشري عكر ثمنه غالي. وهذا هادو البنات لا غلا على مسكين 5 دراهم كنت كناخذهم، وليت كناخذهم 160 ريال، زوينين يعني 8 دراهم، زوينين بزاف، كيعطيو l'effet mat وكيبقاو في الفم، اقسم بالله الا كيبقاو. حاليا انا راه دايرة هذا هو، ودايره فوق منه واحد ال gloss ديال Flormar غانا نوريه لكم، هو ماشي gloss عكار. هادو البنات خذوهم راه واعرين هادو، فين ما مشيتو غتلقاوهم كاع مالين الماكياج غتلقاوهم عنده. بالنسبة للعكوره غادي نوريكم هادو بنات، غير نوريكم العكوره راه كيبقاو اختيار، كل واحد ياخذ العكر اللي يسلكو. غنوريكم غير شي شوية وانتوما والباقي راه ديالكم. ها نتوما البنات، قبل ما نبدا بهادو غنوريكم هذا كنت خديتو من SHEIN البنات. هادو set ديال العكوره، كاينه هاد اللوين هذا ناري، كاينه هذا كيجي فاتح بزاف، هذا خصو شي وحده بالقاع، وكاين هذا وكاين البنات هذا شوية حامي. هذه البنات الا كانت عندكم هذه، انا هذه كانت جاتني صراحة cadeau من SHEIN، هذه تهزيها معاك في ال sac وتهنايا، ملي تحسي براسك شحبتي دوزي على يدك وديري، والله الا بخير. انا دابا حاليا مع داك ال traçage اللي وريتكم دايرة هذا ديال Flormar البنات، هذا هو سميتو Kiss Me More، Kiss Me More. هذا البنات هذا واعر البنات ديال Flormar، خطير هذا البنات، سكريني وخذوه واعر البنات. هذا داير واقيلا شي 70 درهم هذا، ولا المهم ما فايت 70 درهم، كنظن ما فايت 70 درهم هذا. حنا دابا شفنا. وهذا عاوتاني البنات ديال Flormar، هذا شوية موف، مايل شوية الموف البنات. هذا حتى هو ديال Flormar، سميتو ما عرفتش ما بين السمية مزيان، نتوما راه تمسحات، سميتو وقيلا Silk Matte، Silk Matte وقيلا ولا Stick Matte، شي حاجة بحال هكا. المهم هذا البنات اللون ديالو موف واعر حتى هذا، حتى هو راه نفس الثمن وقيلا فيه 70 درهم. وعندي البنات هذا ديال Sephora احمر واعر هذا البنات، خطير هذا ديال العراسات. هذا غير بغيت نوري لكم الا بغى شي واحد شي حاجة ديال العراس. عرفتي البنات، عرفتوا داك الاحمر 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 الغر اللي تيبان واعر اراك من بعيد. وهذا راه الا لقيت شي فوطو ديالي انا دايراه غادي نحطو لكم هنايا ولا هنايا، حيت هذا صراحة انا كنت درتو غير في العرس خويا، ما نقدرش ندير هاد les couleurs زعما ديما. وعندي عاوتاني في العكوره ال mat، دابا حنا باقيين لحد الساعة في العكوره ال mat. عندي هادو مدرحين ديال شحال دايرين هادو، دايرين وقيلا 10 دراهم هادو. عندي هاد اللوين هذا اللي داير تقريبا بحال هذا حامي شوية عليه، عندي هذا. وعندي هاد اللوين هذا اللي شوية rose gold، rose mauve، rose شي حاجة بحال هكذا زوين. راه كاينين بنات عكوره ديال 100 ريال وديال 10 دراهم وداكشي واعرين، ماشي ضروري ناخذ انا عكر غالي باش نتسمى انا دايرة عكر غالي، شكون عرفو؟ حتى واحد. باش تعرفوا واحد الحاجة البنات، العكوره en général كلهم فيهم واحد المادة اللي خايبة، وهذيك المادة مادة خايبة يعني كتزرق الفم مع المدة وكتشم، يعني ما كتخليش هذاك اللوين الطبيعي ديالنا. ولكن هذيك المادة الخايبة راه هي الاساس باش يكون باش العكر كيبقى كيعطي داك اللون ديالو. يعني الا ما كانش ما العكر ما غيكونش بهذيك الحدة ديالو بهذاك اللون ديالو. يعني كاع الشركات بصفة عامة كيخدموا بهذيك المادة، ما عقلتش سميتها والله، ما عقلتش سميتها، ما عقلتش هذيك المادة شنو سميتها، الا تفكرت غنكتبها لكم هنا. يعني كان ب 10 دراهم اولا كان ب 200 درهم راه بحال بحال، غير السمية اللي كتفرق. انا كنقول هاد الهضرة زعما وانا تايقه من راسي. وكاينه البنات دابا هلا قبل ما نساليو هذا نوريكم هذا. ها نتوما دابا مثلا هذا العكر هذا ديال SHEGLAM كنت خديته ب 38 درهم SHEIN. شوفوا ليا ال packaging، شوفوا ال packaging، شوفوا شحال واعر. شوف راه عكر كتحسي براسك بحال شاريه وقيله بشي 200 درهم. شوفوا كملي كيبغي يتسد، شوف فيه بحال العيار، واعر بزاف. شوفوا اللون، شوفوا اللون البنات، ها شوفوا اللون واعر، لون خطير واعر. هذا خديته ب 38 درهم. دابا هذا الا بغيت نمشي نشري انا من شي ماركة هذا اللون صعيب باش تلقايه، خاصني المهم خبر فراسك خاصني شي 200 درهم. وكاين هذا ديال SHEGLAM اللي هذا ديال Flormar اللي هو كان غير gloss عادي، وانا زدت فيه شوية ديال les paillettes باش يولي فيه واحد اللوين كاين مع البنات. شوف شحال واعر غزال هذا، عرفتي ديال الصيف البنات. شوفوا اللون ديالو كيفاش ولا فاش، وعاد كملتها له فاش درت له داك. شوفوا شحال زوين. حنا دابا لحد الساعة في الاساسيات ديال الميك اب، يعني هاد العكوره وهادشي كامل اللي وريتكم عادي يكون عندنا. دابا غادي نديرو شي حويجات اللي ماشي ضروري يكونوا كاينين، بحال مثلا الايلاينر البنات. عندي هذا، ها نتوما البنات حنا كنهضروا عليه دابا. انا هاد الايلاينر البنات واخداه هذا، ما عرفتش سميتو والله ما عرفتو. هذا البنات خديتو ب 10 دراهم، 10 دراهم. ها نتوما شوفوا شحال واعر. صافي انا ايلاينر ما غاديش نديرو لداخل ديال عيني، غنديرو غير من برا وما كنديروش بزاف. انا ما كنديرش ايلاينر، راه اللي كيعرفني راه عارف انا ما كنديرش ايلاينر بزاف. علاش غنشري انا بالثمن ونبقى لايحاه؟ صافي بارك عليا. انا الثمن تنقول لكم الصراحة، الحاجة اللي ما خصهاش تكون رخيصة هي ال fond de teint BB crème وداكشي. اما عكار ايلاينر لا عادي يقدروا يكونوا رخاص، ولكن الكحول ديال العينين خاصهم يكونوا غاليين، ما خصهمش يكونوا رخاص. عندي البنات دابا غادي ندوزو، قلت لكم شي حويجات اللي خاصهم يكونوا كاينين. قبل ما ندوزو البنات لهادشي غادي نشارك معكم هاد ال pinceau هذا اللي كنت خديته من SHEGLAM. هذا البنات pinceau ديال fond de teint باش كدمجي fond de teint. كاين هذا وكاين beauty blender. هذا زوين ماشي ما زوينش، ولكن ال beauty blender واعر عليه. احسن حاجة بالنسبة لي في دمج ال fond de teint من مورا ما كن estomper بيدي كندمج بال beauty blender. يعني beauty blender البنات عاوتاني غنقولها لكم ماشي ضروري تكون غالية، راه غنمشي غير عند الماكياج غنشد هذوك les beauty blender غنبقى نقلب على اللي رطبه فيهم، حيت كاينين شي وحدين قاصحين، هذوك اللي قاصحين ما صالحين لوالو. غنقلب على شي وحده اللي رخيصة وغادي ناخذها وغادي نقضي بها الغرض والسلام عليكم. صافي غندوزو les palettes. عندي اول حاجة هذه ديال SHEGLAM اللي مسكينه مفرشخه طاحت ليا انا طيحتها. هذه البنات كيجيو فيها هاد اللوينات هادو زوينة بزاف. هذه كلها الوان ترابيه، وانا بالنسبة ليا هذه الا كانت عندك بركة. هذه البنات كنت خديتها واقيلا بشي 55 مع 60. الا كانت عندك هاد اللوينات هذه بركة ديري بهم احسن look، احسن look ديري بهم يعني كاع les looks ديري بهم smoky، ديري بهم هكذا شي يعني شي look خفيف تقدري ديري به اللي بغيتي. هاد ال palette هذه بالنسبة لي انا بركة. كاينين بحال هادو البنات حتى هما كاينين في SHEIN، كيتباعوا في SHEIN هادو البنات. هادي ها نتوما فيها هاد اللوين هذا اللي بحال ال poudre، يعني اللي اللون اللي غنوحدو به الجفن ديالنا. فيها هاد اللوين ال marron زويون، وفيها هاد الحامي ال marron حامي واعر واعر بزاف هذا كيحمق. هادو les palettes مشاركها معكم اللي هي ال fard à joues البنات. عندي انا حتى هذا صراحة نسيتو، وما والله الا نسيتو دابا شفتو عاد فكرتو. هذا البنات ديال SHEGLAM، هذا خديتو من SHEIN. هذا البنات شوفوها نتوما البنات دابا بحال دابا هذا ها هو فيه ثلاثة ديال اللوينات، فيه لون غالق وفيه هاد اللوينات هادو. شوفوا هاد اللوين الغالق شحال واعر، ها نتوما لوين غالق، يعني هذا قاضي الغرض. هادي شحال دايرة واقيلا شي كدا 40 درهم هادي. الا كنتو البنات كتعرفوا شي وحده كتقدى من SHEIN تقداو الماكياج ديال SHEIN راه واعر. صافي. واللي بالنسبة les highlights عاوتاني ها نتوما عندي انا جوج ديال les highlights. عندي هذا كامل مفرشخ خديتو البنات واعر والله الا صدق واعر، خديتو واقيلا البنات بشي 500 ريال هذا. وعندي هذا وتا هو واعر، لا ماشي هذا، هذا البنات عندي هذا تا هو صراحة واعر. هذا شحال كنت خديتو هذا ما عقلتش. نتوما شوفوا اللون ديالو شحال زوين، كيحمقني انا هذا اللون هذا في العراسات. هذا كنت خديتو وقيله بشي 600 شي حاجة بحال هكا، 30 درهم وقيله. صافي غندوزو دابا les palettes البنات. غادي نوريكم اول وحده هي هذه ديال Huda Beauty. هذه البنات ماشي original، غير خديتها من عند مالين الماكياج، دايرة 40 درهم البنات. شوفوا اللوينات شحال فيها واعرين، شوفوا ليا اللوينات شحال واعرين. شوفوا هذا الموف هذا شحال كيحمق، هذا الموف باغا ندير به شي نهار شي ميك اب. شوفوا البنات الا بغيتوني نبقى نشارك معكم des looks ديال الميك اب قولوها لي، راه عندي شوية مع التخربيق، نشارك معكم make up des looks هكا خفاف، مناسبات شي حاجة. المهم هذه كانت هي ال palette الاولى، كنتقاداش من الهضرة والله العظيم. ال palette الثانية عاوتاني حتى هي ديال Huda Beauty، هذه دايرة حتى هي 40 درهم البنات، كتجي فحال هكذا. شوفوا اللوينات فيها حتى هي اللوينات كيحمقوا البنات. هذه وال palette الثالثة هذه اللي كلها غير سميتو غير الوان pailletés، الوان كتبري. شوفوا شحال زوينة حتى هي، اللوينات فيها فنين. هذه بنات انا هادشي كنحتاجو حتى ملي كنبغي نصايب ماكياج ديال العراسات. وكاينه هذه اللي واعرة ال coup de cœur البنات ديالي، هذه فيها لوينات كيحمقوا اصلا، ملي كتحمق الشوفه فيها كتحمق، كبيرة وكتنفع. شوفوا هذه شحال اللوينات ديالها شحال واعرين، الوان صراحة اللي ما عمرني ما درت بهم شي ميك اب بحال هذا، بحال هذا الخضر ما عمرني درتو، بحال هذا ال rose. انا ما كيعجبنيش ال make up ال rose، كنميل بزاف على الالوان الترابيه في الميك اب. وهذه البنات خديتها ب شي 45 درهم اولا 50 درهم هذه. وهادو هذه 35، هذه 35، وهذه 30 وقيله، ولا هذه 30 والله ما عرفت. المهم وحده في هادو 30 وجوج 35 صافي. وكاينه حتى هادو اللي كيكونوا صغيورين بحال هكذا، هذه راه مهرسه كاملة، هذه كيديروا 20 درهم هادو، وتا هما شوفي اللوينات اللي فيها شحال فنين. صافي بالنسبة les palettes دابا غادي ندوزو شنو بغيت نقول لكم، les pinceaux اللي غادي نحتاجوهم، اللي كنحتاجوهم ملي كنبغيو نخدموا عينينا. اول حاجة اللي خاصها تكون كاينه عندنا هما هاد les pinceaux هادو. عندي انا كان عندي غير هذا، انا قبل ما ناخذ هاد les pinceaux هادو، قبل ما نخدم كاع وما يكون عندي فلوس، كان عندي هذا بوحديتو قضية به الغرض، كندمج به ندير به كلشي هذا. وكنت خديتو البنات 100 ريال هذا، ها شوف كيفاش مبهدل حالته. من بعد كنت قديت هاد من شي ان واحد ال set فيه بزاف ديال les pinceaux. هذا هو هذا، ها هو دابا ولاو عندي جوج، حتى هو ملي كنبغي ندمج هادو، ملي كنبغي ندمج هذا، ملي كنبغي نضرب الجناب. شوفوا البنات باش ما نكثرش عليكم، شوفوا انا عندي les pinceaux بزاف، ها هما موجود الخير، ها نتوما كاينين بزاف، ها نتوما les pinceaux. ولكن انا غنقول لكم شنو خاصو يكون عندكم باش ما نتلفكمش. خاصو يكون عندكم هادو، ها نتوما كاين حتى هذا، هو فيه جوج ريوس، هذا كيجي في ال palette. خاصو يكون عندكم هذا البنات، شوفوا واش كيبان لكم. هذا كتهزي به ال produit، كتحطيه على البلاصة فين بغيتي تحطيه. وهذا هذا عاوتاني البنات اللي قلت لكم كيدمج، كتشدي وكتدمجي به، كتدمجي دمجي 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 دمجي، حطيتي واحد les deux couleurs كتدمجي صافي. هادو بجوج كافيين ووافيين. شنو بغيت نقول لكم اخر؟ والبنات بغيت نقول لكم حتى على هذا ال crayon هذا من الاحسن يكون عندكم، كيجي واعر في العينين. عندي البنات هذا ديال Golden Rose، crayon beige ديال العينين، شوفوا شحال زوين. انا هذا فاش كنبغي ما كنبغيش ندير كحول ولا شي حاجة، كنديرو هذا غالبا في وسط عيني، خصوصا فاش كنبغي ندير ايلاينر كيعطي واحد السحبه زوينة بزاف. البنات كانوا هادي هما، كان هذا هو la vidéo ديالنا، وكانت كانوا هادو هما المنتجات اللي كيكونوا في حقيبة المكياج. شاركت معكم منتجات اللي خاصهم يكونوا ضروريين، منتجات اللي ماشي ضروري يكونوا ونقدروا نستغناو عليهم. كنتمنى يعجبكم la vidéo ديالي، كنتمنى تدعموني. شكرا لكم و bye bye.